نقز نقز. عندك تشرب الماء. خليه يلا نمشيو، خليه خليه هنا نمشيو بحالنا. سير تعوم سير تعوم، عم شوية عم شوية. باي باي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم مزيانه؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ان شاء الله. بغيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو الغزال اللي ما شاء الله كيحمق، الطبيعة غزاله صراحة. ما كنتش عوال غادي نحط هادشي في اليوتيوب، لذلك صبروا عليا وقبلوا عليا على التصوير وحتى المونتاج على قد الحال وصافي. زعما كندير شوية د المجهود باش ان شاء الله ندير لكم مونتاج زوين. المهم من خلال هذا الفيديو بغيت نعطيكم بعض النصائح للناس اللي غادي يمشيو اول مرة لهذه المنطقة هذه جبال الريف الجبهة. ان شاء الله تبعوا الفيديو حتى الاخير، غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال النصائح اللي تستافدوا منهم ان شاء الله. تفرج. C'est beau ça. تفرج. C'est pas celle-là, il y a une autre. Oui, il y a une autre. Ouais. Il y a une personne tout en haut. Ouais. Vous tapez la petite la première. أو هايج يا السلامة. Ah non, regarde là-bas, il y a des crocodiles. Ah non, il y a des C'est des poissons. C'est quoi parce que c'est rouge? Hein? Rouge. Ah non, شد راسك اجي هنا. ils sont rentrés. غادي نطيح. بحال هايج بزاف. شد راسك. ها؟ ياك. غير اليوم صافي ماشي. سبحان الله. المهم اللي بغيت نقول لكم الحباب ديالي في هذا الفيديو هو انه الا بغيتو تمشيو لهاد البلاصة بعيدة على الحسيمه بشي 130 140 كيلومتر هكذاك، جاية في الجبل. المهم كتمشيو غير مع الجبل، صعيبة بزاف الطريق ديالها. من الاحسن الا بغيتو تمشيو مع العائلات، ما تمشيوش بوحدكم. ما ديروش الغلط اللي درت انا، مشيت غير انا وولدي، تخلعنا بزاف وخفنا حيت الطريق مضيقه فيها غير يعني طريق وحده تدي وحده تجيب، وتصادفنا مع الضبابه بزاف. يعني فاش وصلنا في واحد في le sommet، يعني في الجبل الفوق في العلو، كانت الضبابه بزاف، ما كنا كنشوفوا والو. ايوا المهم دازت علينا ديال بصح الخلعة stress، فوقاش غتوصل، فوقاش غادي تسالي هاد الضبابه. الحمد لله وصلنا على خير وبخير. تاني حاجة شوفوا البحر كيفاش غيكون. الا كنتو عوالين تمشيو خصكم دائما تشوفوا البحر واش هايج واش ما هايج. حنايا ما شفناش فاش وصلنا تما. normalement كتخلصي ال bateau يديك فين كنوري لكم دابا، كاين تما بحر الشط، ولكن الشط فيه غير الحجر، يعني خصك تشري تدي معاك des sandales كيبيعوهم تما حدا في المرسى. normalement تخلصي 200 درهم في دوك les petits bateaux هكذاك، ويديوك تما يحطوك، وفي العشية يجيو تعيطيلو يجي يجيبك. حنا ما شفناش البحر فاش وصلنا تما، قال لك لا ما كنوصلوش ما كنحطوش، يعني غنضربوا بكم دوره وترجعوا. ايوا هذا ما كان الحباب ديالنا. المهم النصائح اللي بغا يمشي من الاحسن يشوف هاد الحوايج. كاين تما السكنة المبيت، يعني اللي بغا يبات تما كاين السكنة على الجهد وداكشي رخيص ماشي غالي. الماكلة كاين les restaurants. هي مدينة صغيرة بزاف، ولكن فاش كتشوفوا هاد الجبال هادو يعني داكشي غزال. رحله زوينة وسفر زوين دوزناه الحمد لله. شوفوا ايوب هنايا كيسوق، كيقول خليني انا نسوق بكم، ما كيخاف ما والو. واحد شوية قال لنا بغيت نصوتي. كيموت على البحر، كيموت على الماء بحال شي حوته، كيشوف الماء كينسى كلشي وما كيخافش. وهنا غير واحد شوية قال لنا بغيت نصوتي، بقى كيصوتي كيعاونو داك السيد كيطلعوه. هانتوما كما كتشوفوا كان الناس كيديوهم وكيرجعوهم، donc ما كيحطوش الناس في، وباش توصل داك البحر يعني très difficile، ما تقدرش، صعيب صعيب، خاص تكونوا دوك الطوموبيلات العاليين بحال les 4x4 ولا، لان كاين الحجر وكاين الطريق صعيبة ما كيوصلهاش اي طوموبيل. زيدي وقف وصوتي، وقف وصوتي، وقف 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 ونقز. ها باردة، c'est normal، صوتي صوتي معليش. قلت لك غادي يطلعك السيد. ايوا comment غادي يطلعك، غادي يطلعك سير نقز. يلا يلا زيد. سخوط هذا. سير عم ليها، عم شوية ليها، عم ليها شوية. صافي عوم عوم، tu peux continuer. معليش معليش، غتقلبنا كاملين ويلي. فيلمك. السلام عليكم. سكت ولي. السلام عليكم. المغارة. شكرا. لا هنا c'est dangereux البحر.